Hello everyone، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم عندنا الحصه ديال الجرامر بطبيعه الحال. عندنا gerund and infinitives part 2 وغنشوفوا الاوتلاين. اليوم غادي نديرو infinitive of purpose, adjectives followed by infinitives, using infinitives with to and enough, passive and past forms of infinitives and gerunds. وهذه أهم فقرة في هذا الدرس. ومن بعد عندنا using a possessive to modify a gerund, using verbs of perception, bare infinitive and causative verbs, make, have and get. So let's get started. Infinitive of purpose. كما كنعرفوا هادشي قرينا في الباك بان الانفينيتيف اوف purpose عندنا هما in order to، وعندنا to، وعندنا for، وعندنا so that. وكل واحد عنده قاعده خاصه. بالنسبه ل in order to و to ساهلين بطبيعه الحال، يكفي اننا نحطوهم ديريكت ونحطو من بعدهم الفيرب in the infinitive. She called me to ask a question. اوكي. وبالنسبه ل in order to نفس الحاجه، يكتفي ان نحطو in order to ومن بعدها نتبعو ليها الفعل في الانفينيتيف. They moved here in order to get a better job. كنظن بان in order to و to راهم ساهلين في الاستخدام ديالهم في ال purpose. بالنسبه ل for عندها واحد القاعده خاصه. for can be used to express purpose، كنستخدموها purpose but it is a preposition and is followed by a noun object. كيفاش؟ كاين اللي غادي يدير بحال هكا، غيستخدم for هذا purpose اوكي، ولكن غيدير واحد الغلط في الفعل. غادي يدير هذا الفعل في gerund، غيدير واحد gerund اوكي، غيزيد ليه ing على اساس ان كما قلنا بان الفعل ملي كيتزاد ليه ing كيولي noun، ولكن هذه غلط. وكيف for ملي كنستعملوها البيربز حسن اننا نتبعوها بالnoun object. مثلا هنا I went to the store for some bread، ما غاديش نقولوا I went to the store for buying some bread، نحيدو buying، غنقولوا غير I went to the store for some bread، نحطو غير noun object. دابا هاد some bread noun object اوكي. نشوفوا هاد المثال الاخر they اوكي، كاين واحد y هنا ناقص. They are saving money for their summer holiday اوكي. يعني خصنا ضروري نتبعوا واحد noun object من بعد for. الا بغينا نستخدموها البيربز ما ينفعش اننا نتبعوا ليها gerund اوكي. بالنسبه للسو ذات عندنا حتى هي قاعده خاصه بها. كنديروا السو ذات بلاس subject بلاس modal بلاس verb كما شفنا في الباك. المهم قرينا هادشي كامل في الباك اوكي. نشوفوا مثال he got a visa so that he can travel to the USA. نشوفوا مثال آخر he turned down the music so that he wouldn't disturb the neighbors. كما كتشوفوا كل وحده عندها قاعده خاصه. in order to راه سهله، كنحطوا الverb in the infinitive direct. بالنسبه للفور كما قلنا حسن يتبع الnoun object وما نديروش الفعل، ما نديروش gerund اوكي من بعد for، هذه غلط. وبالنسبه للسودات راه عندها قاعده خاصه سودات بلس subject بلس modal بلس verb. اذا هادو الانفينيتيف اوف purpose، هادو اللي كنستخدموا البيربز اوكي. وهادو بطبيعه الحال قلنا في الباك وما نحتاجوش نشرحهم اكثر. نشوفوا دابا الفقره الثانيه اللي هي adjectives followed by infinitives. نشوفوا شي adjectives اوكي اللي كنستخدموا معاهم الانفينيتيف اوكي، اللي هما هادو كما كتشوفوا. هاد الادجكتيفز كاملين كنتبعوهم بالانفينيتيف. وبالنسبه اللي فيهم نجيمه هادشي كيعني بانه هاد الانفينيتيف followed by infinitive phrases with verbs اوكي. هاد الانفينيتيف اللي فيهم النجيمه followed by verbs such as see, learn, discover, find out و hear اوكي. غنشوفوا هادشي كامل كما كتشوفوا هنا. هاد الادجكتيفز كاملين كتبعوهم بالانفينيتيف happy to, pleased to, sad to, sorry to، كلشي هادو كتبعوهم بالانفينيتيف. اذا هادو خاصهم يتحفظوا. نشوفوا امثله عليهم.
I'm happy to meet you. مثال آخر we were sorry to hear the bad news. كما كتشوفوا هنا قلنا بأن هاد الادجكتيفز اللي فيهم نجمة كنتبعوهم بواحد من هاد الأفعال هادو الخمسة. اوكي كما كتشوفوا هنا sorry to عليها نجمة، إذا تبعنا بواحد من الأفعال اللي كاينين في هاد الأفعال الخمسة ديال perception. هادو أفعال ديال perception. اوكي تبعناها ب here. اوكي هاد النوع ديال الادجكتيفز اللي عليهم نجمة غالبا ما كيتبعوهم. اوكي usually عادة ما كيتبعوهم بحال هاد الافعال هاد الخمسه، عادة ما كيتبعوهم بحال هاد الافعال. اوكي هادشي ما كيهمش، اللي كيهم انه تحفظوا هاد الادجكتيفز كامل، تعرفوا بان هادو دائما كيتبعوهم الانفينيتيف. نشوفوا مثال ثالث I was surprised to see Tim at the meeting. اوكي اذا هاد الادجكتيفز هادو دائما كيتبعوهم الانفينيتيف وخاصهم يتحفظوا عن ظهر القلب. كما كتعرفوا هاد الدرس ديال الجيرند اند انفينيتيف خاصو الحفاظه بزاف. ندوزو الفقره الاخرى using infinitives with to and enough، وحتى هادو قريناهم من قبل. نشوفوا دابا الفرق بين to and enough. كما كنعرفوا بان to كنستخدموها to implies a negative result، كنستخدموها لشي حاجه نيجاتيف. مثلا كنقولوا that box is too heavy for Bob to lift. okay for Bob ايوا هادشي كيعني بان هاد البوكس هادي ثقيله بزاف وما غاداش يقدر بوب يهزها نهائيا، ثقيله بزاف. يعني to دائما كنستخدموها نيجاتيف ريزولت. اوكي ملي قلنا too heavy هادشي كيعني بان هاد البوكس هادي ثقيله بزاف مستحيل ان بوب يهزها. اوكي ولكن الا قلنا that box is very heavy هادشي كيعني بان بوب يقدر يهزها is very heavy but Bob can lift it very heavy، ولكن بوب ملي غادي يهزها غيتعذب شويه وهزها ولكن ثقيله، ولكن هادشي ما كيعنيش بانه ما يقدرش يهزها، غيقدر يهزها غير كان ديك البوكس ثقيله. ماشي بحال قلنا the box is too heavy هادشي كيعني ثقيله بزاف، يعني حتى مجرد انه يهزها ما يقدرش يهزها. اوكي اذا تو كتلعب الدور ديال نيجاتيف ريزولت. اوكي والقاعده ديالها باينه to plus adjective plus to ديال infinitive plus verb كما كتشوفوا هنا. غير هنا عندنا واحد النون من بيناتهم that box is too heavy to lift. اوكي نشوفوا دابا enough. بالنسبه ل enough follows an adjective، غنشوفوا المعنى ديال هادشي من بعد. نشوفوا المثال الاول I'm strong enough to lift that box. اوكي كما كتشوفوا هنا عندنا واحد الادجكتيف وعندنا enough تبع هاد الادجكتيف. اوكي عندنا المثال الثاني I have enough strength to lift that box. الا لاحظتوا مزيان بان اللي تبع enough هنا هو noun ماشي adjective. اوكي المثال الثالث I have strength enough to lift that box. اشنو درنا هنا؟ غير غيرنا المكان ديال النون وديال enough ياك. اذا هنا كنستخلصوا من القاعده بانه الا بغينا نستخدموا enough مع الادجكتيف كيخص ضروري enough تجي من بعد الادجكتيف. مع الادجكتيف enough ضروري كيخصها تجي من بعد الادجكتيف ماشي من قبل منه. ولكن الا كنا كنستعملوها الا بغينا نستعملوا enough مع النون فكلتا الحالتين ماشي مشكل. الا سبقنا enough وحطيناها قبل النون او حطيناها من بعد النون فماشي مشكل، بجوجهم صحاح. ولكن مع الادجكتيف ضروري enough تجي من بعد الادجكتيف. اوكي اذا هذا هو الحاجه اللي خاصكم تعرفوا. واخا هذا الدرس كما قلنا لكم ديال الجراند فيه بزاف الحفاظه وبعض الحوايج اللي خاصهم يتشرحوا، اللي خاصكم تعقلوا هنا بان تو كتلعب الدور ديال نيجاتيف ريزولت، شي حاجه نيجاتيف. اوكي ما يمكنش تستعملها شي حاجه بوزيتيف. اوكي زائد انه enough ضروري كتجي من بعد الادجكتيف. الا عندنا ادجكتيف ولا عندنا النون فماشي مشكل، كتختاروا انكم تحطوها قبل النون او لا من بعد النون. اوكي دابا ندوزو للفقره الاخرى اللي هي passive and past forms of infinitives and gerunds، وهذه اهم فقره. اوكي ندوزو دابا. اذا دابا نبداو بالانفينيتيف. عندنا الباست انفينيتيف اللي القاعده ديالو to have plus past participle. كما كتشوفوا في هذه الجمله he was delighted to have succeeded. هنا الا سولنا راسنا شكون اللي succeeded he. اوكي اذا هو اللي دار هذا الفعل ديال succeeded، هو اللي قرا مزيان حتى نجح. اوكي
وهادشي خاصكم تركزوا عليه، ان شكون اللي دار هاد الفعل ديال succeeded هي. اوكي هادشي غنشرحو من بعد وغتفهموا اكثر. anyway الباست infinitive اللي هو الانفينيتيف في الباست، لان to have plus past participle. شوفوا المثال الثاني. The lady expected to have started the job earlier. Okay. Anyway, the lady expected to have started the job earlier. Okay. هنا the lady هي اللي started، هي دارت هاد الفعل ديال started. The lady expected to have started the job. شكون اللي غيبدا الجاب؟ the lady. اوكي اذا هنا غتفهموا علاش كنشرح هادشي، ان شكون اللي دار الفعل وشكون اللي ما داروش غتفهموا من بعد. anyway ان الباست انفينيتيف القاعده ديالو هي انه خصكم تحطوا to have plus past participle. وعندنا واحد الحاجه سميتها passive infinitive. هنا ما غتسمعوا passive infinitive غتحتاجوا تعرفوا علاش عندنا الباست انفينيتيف وباسيف انفينيتيف وعندنا واحد الانفينيتيف اخر. علاش عندنا هاد الانواع ديال الانفينيتيف؟ علاش ما يكون عندنا غير الانفينيتيف اللي كنعرفوا والباست انفينيتيف، واش الفرق ما بيناتهم؟ دابا كما قلنا في هذا الباست انفينيتيف اللي فيه to have plus past participle عندنا القاعده، المهم كما كتعرفوا هي القاعده باينه to have plus past participle اللي خاصها تحفظ. ولكن اللي كيهم هو الاكشن، لان ما غادي تجيو تجاوبوا على التمارين كيخصكم تعرفوا اشنو غتستخدموا، واش الباست انفينيتيف، واش باسيف انفينيتيف، واش باست جوراند، واش باسيف جوراند، اش من واحد فيهم بالضبط، وشكون اللي غيخليكم تفرقوا ما بيناتهم. اللي غيخليكم تفرقوا ما بيناتهم هو كالتالي، انه في الباست انفينيتيف عندنا الانفينيتيف في الباست اللي كيكون السبجكت هو اللي كيدير عفوا داك الاكشن. شكون اللي سكسيد؟ هي. شكون اللي started؟ the lady. اوكي started the job. شكون اللي started the job؟ the lady. اوكي بالنسبه للباسيف انفينيتيف اللي القاعده ديالو to be plus past participle، فالفرق ما بينه وما بين past infinitive هو ان السبجكت هو اللي كيستقبل الفعل، ماشي هو اللي كيدير الفعل. كما كتشوفوا هنا the students expected to be tested on Friday. شكون اللي غي بي tested؟ اوكي شكون اللي غي يتختبر؟ the students. اذا هي كتستقبل هذا الفعل هذا، ماشي the students اللي غادي، يعني ما قلناش مثلا the teacher will test. اوكي will test the students، لا قلنا the students expected to be tested. اذا شكون اللي غيستقبل هذا الفعل هذا؟ the students، ماشي students هما اللي غادي يديروا هذا الفعل ديال tested، ولكن هما اللي غادي يستقبلوا هذا الفعل، هما اللي غادي يتعرضوا لهذا الفعل ديال tested، هما اللي غادي يتمتحنوا، ماشي هما اللي غيمتحنوا. اوكي هما اللي غادي يتمتحنوا. اوكي ان شاء الله تكون مفهومه. انا الفرق ما بين past infinitive والباسيف انفينيتيف، عندنا في الباست انفينيتيف عندنا انفينيتيف في الباست اللي كيكون سابجكت. الانفينيتيف في الباست كما كتشوفوا هذا الفعل في الباست، المهم كلشي في الباست كما كتشوفوا to have، عندنا to have وعندنا past participle. اوكي كما كتشوفوا في القاعده، وكيكون السابجكت هو اللي كيدير داك الفعل. اوكي اما في الباسيف انفينيتيف اوكي كيكون عندنا الانفينيتيف في الباست في الباسيف، ولكن السبجكت هو اللي كيستقبل الفعل فاش في البريزنت. في البريزنت وغنشرحوا هذا الشيء اكثر واكثر. هنا كيستقبل لنا السبجكت الفعل في البريزنت. اوكي نشوفوا المثال الثاني، المهم غنشرحوا هذا الشيء اكثر واكثر توضح ان شاء الله شويه بشويه. I'm surprised to be chosen for this position. شكون be chosen؟ I. اوكي اذا شكون اللي استقبل هذا الفعل؟ I. ماشي انا اللي اختاريت، ولكن انا اللي تختاريت، انا اللي اختاروني. اوكي اذا الفعل هنا اللي هو عفوا السبجكت هنا اللي هو I هو اللي كيستقبل الاكشن في البريزنت. اوكي نشوفوا تاني مثال الثالث. Delighted to be selected for the finals. to be selected. اوكي اذا هادي هما اللي كيستقبلوا هذا الفعل ديال selected. اوكي ماشي هما اللي غادي يديروا select، ماشي they will select for example، لا
دي like to be selected. اوكي هما اللي كيستقبلوا هذا الفعل ماشي هما اللي كيديروه في ال present. نشوفوا دابا ال past passive infinitive بلا ما تخلو. past passive infinitive to have been plus past participle. في ال past passive infinitive كيكون عندنا subject هو اللي كيستقبل الاكشن في ال past. وكي غتكون فوق مكتوب She was surprised to have been invited for the party. Okay? To have been invited. Okay? إذا هي اللي كتستقبل شي هاد الشي هاد السابجيكت هو اللي كيستقبل هاد الفعل ديال invited. ماشي هي اللي غادي she will invite. لا. She was surprised to have been invited. اوكي اذا هي اللي كتستقبل هذا الفعل ولكن في الباست. نشوفوا المثال الثاني they were happy to have been given that chance. they were happy to have been given. اوكي غادي تعطاو هاد الشانس هاد الفرصه ماشي هما اللي غيعطيو الفرصه ولكن غيتعطاو الفرصه. they were happy to have been given that chance. اوكي اذا اشنو دابا الفرق في الباست انفينيتيف يعني انفينيتيف في الباست. اوكي كما كتشوفوا القاعده ديالو اللي هي to have plus past participle والسبجيكت هو اللي كيدير الاكشن بحال في الانفينيتيف العادي. اوكي السبجيكت هو اللي كيدير الاكشن. اوكي في الباسيف انفينيتيف اللي القاعده ديالو to be plus past participle كيكون عندنا السبجيكت هو اللي كيستقبل الاكشن في البريزنت. في الباست باسيف انفينيتيف اللي القاعده ديالو to have been plus past participle كيكون عندنا السبجيكت هو اللي كيستقبل الفعل ولكن في الباست. نشوفوا عليهم امثله. غنشوفوا عليهم امثله في الاخر. ندوز دابا للجراند. في الجراند نفس الحاجه past gerund اللي هي having plus past participle يعني gerund في الباست وكيكون عندنا السبجيكت هو اللي كيدير الاكشن. اوكي دي liked having taken up a new job. كما كتشوفوا دي liked having taken up a new job. اذا subject هو اللي كيدير هذا الاكشن. شوفوا المثال الثاني the professor regretted having failed the exam. اذا نفس الحاجه السبجيكت هو اللي كيدير هذا الاكشن هذا كامل. اوكي ولكن غير الفرق ان هذا بلاصه جراند العاديه عندنا جراند في الباست عندنا having plus past participle. اوكي بلاص ما نديرو الفعل زائد جراند ديريكت زدنا لي واحد having هنا ودرنا الفعل في الباست participle. بالنسبه للباسيف جراند اللي هي بين بلاس باست بارتيسيبل نفس الحاجه هنا انه كيكون عندنا واحد السبجيكت كيستقبل الفعل في البريزنت. دي appreciated being called ماشي هما اللي غادي for example they will call. لا دي appreciated being called. اوكي being called for the interview. اذا هنا subject هو اللي كيستقبل الفعل الاكشن في البريزنت. نشوفوا مثال ثاني people continued being pleased to work on the project. نفس الحاجه هنا يعني people هما اللي كيستقبلوا هذا الفعل هذا ديال pleased. اوكي نفس الحاجه كما شفنا في الباسيف انفينيتيف غير الفرق انه هذا جراند اوكي وهذا انفينيتيف يعني نفس الحاجه. نشوفوا المثال الثالث did you enjoy being served okay by those cameras. did you enjoy being served by those cameras. اوكي اذا هاد you هو اللي كيستقبل اكشن. اوكي ماشي هو اللي كيدير هاد الخدمه هادي serve you will serve. لا you enjoy being served. اوكي اذا عندنا subject هو اللي كيستقبل الاكشن في البريزنت.
بالنسبة للباست باسيف gerund اللي هو having plus having been plus past participle كيكون عندنا subject هو اللي كيستقبل الأكشن في الباست. I liked having been consulted by the jury. Okay. عندنا المثال الثاني people appreciated having been taken good care of. كما كتشوفوا شكون اللي having been taken good care of people هما اللي كيستقبلوا هذا الاكشن. اوكي هما اللي كيتعرضوا للاهتمام، ماشي هما اللي كيهتموا بواحد الشخص، ولكن هما اللي كيتعرضوا لهذا الاهتمام، هذا الاكشن هما اللي كيستقبلوه. اوكي نشوفوا الخلاصه، يعني نحاولوا نشرحوا تاني بخلاصه. قلنا في الباست انفينيتيف انه هو الانفينيتيف في الباست، اوكي اللي هو القاعده ديالو تو هاف بلس باست بارتيسيبل اللي كيكون السبجكت هو اللي كيدير الاكشن ولكن في الباست. اوكي بالنسبه للباسيف انفينيتيف اللي هو تو بي بلس باست بارتيسيبل كيكون عندنا السبجكت هو اللي كيستقبل الاكشن، ماشي هو اللي كيدير الاكشن، هو كيستقبل الاكشن في البريزنت. بالنسبه للباست باسيف انفينيتيف تو هاف بين بلس باست بارتيسيبل كيكون عندنا السبجكت هو اللي كيستقبل الاكشن او الفعل اوكي في الباست. بالنسبه للباست جيراند هو جيراند في الباست اوكي اللي هو having بلس باست بارتيسيبل كيكون عندنا السبجكت هو اللي كيدير الاكشن. اوكي بالنسبه للباسيف جيراند being بلس باست بارتيسيبل كيكون عندنا السبجكت هو اللي كيستقبل الاكشن او الفعل في البريزنت. وبالنسبه للباست باسيف جيراند اللي هو having been بلس باست بارتيسيبل كيكون عندنا السبجكت هو اللي كيستقبل الاكشن في الباست. غنشوفوا عليهم امثله باش توضح الصوره. دابا الا عطاونا التمارين واخا تكون دابا فهمتوا بطبيعه الحال، ولكن الا عطاونا التمارين فاش ممكن تخربقوا نشوفوا عليهم امثله. مثلا في الباست انفينيتيف اللي هو to have plus past participle كما كتشوفوا هنا Carlos appears to have lost some weight. اوكي شكون اللي كيدير هذا الاكشن ديال to have lost؟ اوكي كارلوس هي اللي كدير هذا الاكشن appears to have lost، اذا هي اللي كدير هذا الاكشن. اوكي داكشي علاش درنا الباست انفينيتيف في هذا المثال، داكشي علاش درنا to have lost. اوكي نشوفوا passive infinitive it is easy to be fooled by his lies. اذا هنا it كتستقبل هذا الاكشن، it كيدار بها هذا الاكشن، هذا كيدار بها اوكي هي اللي كتستقبل هذا الاكشن، هذا السبجكت ديال it كيستقبل الاكشن. اوكي it is easy to be fooled by someone او by his lies. اذا someone اللي كيدير بك هذا الاكشن، ماشي انت اللي كدير اكشن بشي واحد، ولكن فاش في البريزنت، ولكن فاش في البريزنت كيدار بك واحد الاكشن واحد الحاجه ولكن في البريزنت. بالنسبه ل past passive infinitive كما كتشوفوا هنا we would like to have been invited to the president's reception at the Pearl Hotel last week but we weren't. كما كتلاحظوا هنا السبجكت كيدار به هذا الاكشن. اوكي ماشي حنا اللي غادي، ماشي we will invite، لا we would like to have been invited، to have been invited. اوكي ماشي حنا اللي غادي invite، اوكي ماشي حنا غادي نديروا هذا الفعل ديال invite، ولكن حنا اللي غادي يعني غادي يعرضوا علينا، ماشي حنا اللي غادي نعرضوا على الناس ولكن هما اللي غادي يعرضوا علينا. اوكي ولكن فاش في الباست، فين هو الباست؟ كما كتشوفوا هنا عندنا last week but we weren't. اوكي last week. اذا كما كتشوفوا هنا عندنا الانفينيتيف، هنا السبجكت كيدار به الاكشن يعني كيستقبل الفعل ولكن في البريزنت. اوكي ولكن هنا السبجكت كيستقبل الفعل ولكن في الباست، يعني ضروري كيكون عندك واحد الاكسبريشن ديال الباست. كما كتشوفوا هنا عندنا last week، ولكن هنا السبجكت هو نفسه اللي كيدير هذا الفعل. اوكي نشوفوا بالنسبه للجيراند نفس الحاجه. dear Hiroki ولا Hiroki I feel guilty about not having written to you sooner but I've
been swamped with work lately. كما كتشوفوا هنا بان subject هو اللي كيدير هاد الاكشن. اوكي not having written to you. شكون اللي غادي يكتب؟ I هو اللي كيدير هاد الاكشن. اوكي داكشي علاش درنا past gerund having plus past participle. ولكن شفتوا هاد المثال الثاني I don't enjoy being laughed at by other people. اذا شكون اللي كيمارس هذا؟ شكون اللي كيضحك على هاد على هاد الشخص هذا؟ people هما اللي كيمارسوا هذا الفعل ديال laughing. اوكي هما اللي كيضحكوا على هذا الشخص ماشي هو اللي كيضحك عليهم. اذا هنا السبجكت هو اللي كيستقبل لنا الاكشن ولكن في البريزنت. نشوفوا هنا Mr. Go mentioned having been injured in an accident as a child. Okay, but he never told us the details. اوكي كما كتشوفوا هنا عندنا subject هو اللي كيستقبل action ولكن في الباست. باش عرفنا في الباست كما كتشوفوا هنا but he never told us the details. اوكي كما كتشوفوا هنا Mr. Go mentioned اوكي having been injured in an accident as a child. مين كان child؟ اوكي كيدوينا على الباست ولكن شكون اللي كيتعرض للاكشن؟ السبجكت هو اللي كيستقبل الاكشن ولكن في الباست. اوكي ان شاء الله تكون مفهومه. ندوزو دابا الفقره الاخرى. عندنا هنا using a possessive to modify a gerund. In very formal English we use possessive nouns like ours to modify a gerund. بالنسبه في الفورم انجليش كنستخدموا البوسيسيف ناونز بحال our و z. اوكي ديال البوسيسيف اوكي كنستخدموهم باش نموديفاي باش نعرفوا بالجيرند. مثلا كما كتشوفوا هنا فورمال Mr. Lee complained about our coming. اش من coming؟ our coming to class late. ولكن شفتوا هنا في informal Mr. Lee complained about us coming to class late. اوكي عاوتاني هنا عندنا في الفورمال Mr. Lee complained about Mary's coming to class late. وعندنا هنا في informal Mr. Lee complained about Mary coming to class late. كما كتشوفوا هنا في formal استخدمنا our باش اننا نعرفوا هاد الجيرند هذا اش من coming our coming. ولكن في informal استخدموا us. عاوتاني هنا في الفورمال استخدموا z. اوكي باش انهم يعبرونا على اش من coming Mary's coming. اوكي ولكن في informal ما استخدموش z. اوكي الحاجه اللي خصنا نردو لها بال هو انه هاد البوسيسيف nouns ما كنستخدموش مع هاد الافعال ديال perception اللي هما feel hear look at listen to notice observe see smell and watch. ما كنستخدموش هاد البوسيسيف nouns باش نعرفوا الجيرند مع هاد الافعال ديال perception. اوكي anyway هاد الفقره ما كتهمش بزاف. المهم هي غير واحد المعلومه اللي صغيره بزاف انه انه عفوا في الفورمال انجليش راه كنستخدموا هاد البوسيسيف ناونز باش نعرفوا بالجيرند كما كتشوفوا هنا. وفي الانفورمال بلاصه اور كنستخدموا اس وبلاصه ز ما كنديروا والو كما كتشوفوا هنا ماري كامين. يعني هذه مفهومه واش ماريز كامين في الانفورمال. ولكن في الفورمال مطلوب منكم انكم تكتبوا هاد ز وهاد اور. اوكي في الفورمال الا كنتو تكتبوا في الرايتين فمطلوب منكم انكم تكتبوا هاد البوسيسيف ناونز الا عندكم واحد جيرند. اوكي anyway so let's move to the next part using verbs of perception. شوفوا الافعال ديال perception والاستخدامات ديالهم. كما كتشوفوا هنا في هاد الليست عندنا الافعال ديال perception اللي هما see look at hear feel smell notice observe listen to watch. هاد الافعال عندهم قاعده خاصه بالنسبه الى ما نستخدموه مع الانفينيتيف او الجيرند. هاد الافعال هادو certain verbs of perception are followed by either the bare infinitive or the
ing form، يا اما كنتبعوهم ب bare infinitive اولا ing form. اوكي نشوفوا مثال على bare infinitive كما كتشوفوا هنا. I saw my friend run down the street. اوكي شوفوا المثال الثاني. I heard the rain fall on the roof. اذا ما يمكنش نستخدموا to infinitive، يا اما كنستخدموا bare infinitive without to اولا كنستخدموا ing form. نشوفوا مثال الثالث. I heard a famous opera star sing at the concert last night. كما كتشوفوا هنا دائما كنستخدموا bare infinitive اولا كنستخدموا ing form مع هاد الverbs ديال perception كما كتشوفوا هنا. I saw my friend running down the street اولا I heard the rain falling on the roof اولا when I walked into the apartment I heard my roommate singing in the shower. اوكي اذا بالنسبه لكما قلنا verbs of perception راه يا اما كنتبعوا ليهم البير infinitive اولا ing form. اوكي اذا عقلوا على هاد الافعال هادو يا اما كنتبعوا لهم بير infinitive اولا ing form. اوكي ندوزو للفقره الاخرى. bare infinitive and causative ما عرفتش causative ولا causative anyway causative verbs make, have and get. اذا كما كتشوفوا هنا عندنا هاد الافعال هادو وغنشوفوا القاعده ديالهم كل واحد والقاعده ديالو. غنشوفوا واش خاصنا نتبعوه بير انفينيتيف اولا تو انفينيتيف اولا بالING. عندنا هنا الجروب الاول هو ليت و ميك و هاف. كما كتعرفوا ميك و هاف هما كوزاتيف فيرب ماشي حسنا بين قوسين. anyway ما كيهمش هاد السميه هادي ولكن نشوفوا القاعده اللي خاصنا نتبعوا لهاد الافعال هادو. بالنسبه لليت و ميك و هاف اوكي هما followed by bare infinitive. lit و make و have هاد ثلاث الافعال كنتبعوهم bare infinitive without to. شوفوا مثال. I let my friend borrow my bicycle. اوكي ميمكنش نقول I let my friend to borrow. اوكي خاصنا ضروري نتبعو bare infinitive. بالنسبه للفعل make نفس الحاجه. I made my brother carry my suitcase. بالنسبه الفعل have نفس الحاجة. I had the plumber sorry ما عرفتش علاش مبقيتش كنقدر نطق لونجلي مزيان. anyway I had the plumber repair the leak. اوكي اذا خلاصة القول ان هاد ثلاثة الافعال هادو كنتبعوهم bare infinitive. اوكي بالنسبة للفعل help followed by both bare infinitive and to infinitive. الفعل ديال help كنتبعوه يا اما بير انفينيتيف يا اما بتو انفينيتيف جوجهم صحاح. نشوفوا مثال. my brother helped me wash my car اولا my brother helped me to wash my car. اذا جوجهم صحاح. بالنسبه للفعل ديال help نقدروا نستخدموا بير انفينيتيف و تو انفينيتيف. اوكي نشوفوا الفعل ديال get. بالنسبه للفعل get كنتبعوا just by to infinitive. بالنسبه للفعل get كنتبعو غير to infinitive. مثلا هذا المثال هذا. just got his friend to play soccer with him after school. كما كتشوفوا بالنسبه للفعل get كنتبعو غير to infinitive. ولكن عندنا هنا واحد الحاله خاصه passive causative. اوكي هنا عندنا I got my watch repaired. هنا عندنا استخدمنا bare infinitive وحنا قلنا بان هنا كنستخدموا غير to infinitive مع get. علاش؟ لان هنا got خدات لينا المعنى ديال had. الا قلت I got my watch بحال قلت I had my watch. اذا المعنى ديال got هنا هو نفس المعنى ديال have نفس المعنى ديال الفعل ديال have. وقلنا شنو قلنا على have؟ قلنا كيتبع bare infinitive. اذا هذه غير حاله خاصه ما تركزوش فيها. المهم غير هنا هاد got خدات لينا المعنى ديال الفعل have. اوكي ولكن اللي خاصكم تعقلوا عليه هو ان الفعل get دائما كنتبعوه to infinitive.
So thank you and see you later. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الدرس مزيان، وعرف بانها كاين بزاف ديال الحفاظه، ولكن هذا هو الجيراند والانفينيتيف كيخصوا الحفاظه. بطبيعه الحال خصكم تركزوا على الفقره ديال باسيف فورم، اوكي، ديال باست جيراند، باسيف جيراند، باسيف باست جيراند، باست انفينيتيف، باسيف انفينيتيف، وباسيف باست انفينيتيف. خصكم تركزوا على هذه الفقره بالضبط، خصكم تركزوا عليها مزيان. Okay, so see you later and have a nice day.